مولود في مصر ولا هنا؟ هنا. مصر ولا ايطاليا احلى؟ ايطاليا. طب ليه بقى؟ الشعب بيحترمك، وفي مصر العيشه بقت وحشه، الناس يعني ما بقتش عارفه تعيش. بس انت تعرف الحاجات دي منين؟ انت لسه صغير، ما شفتش البهدله ولا شفت حاجه من مصر؟ من الفيديوهات اللي هي بتظهر على السوشيال ميديا والحاجات دي. شفت ايه بقى؟ بشوف الناس ان هي بتتكلم العيشه بقت غاليه هناك، والحاجات بقت غاليه، والناس بتيجي بحر وبتتبهدل علشان تشتغل هنا. بس معظم الناس بتيجي هنا اصلا برضه ما بتلاقيش شغل، وهنا العيشه برضه بالنسبه لهم صعب. لما كده تعتبر مصر احسن. لا لا لا، بالنسبه لي هي ايطاليا احسن، عشان ان انت لو جاي عايز تشتغل، مش ان انت تجري ورا النسوان الحاجات دي. والبلد هنا بتساعد اللي هم عايزين يشتغلوا، مش اللي هم بيمشوا شمال. انت المفروض اهلك دفعوا لك 300,000 مش عشان تمشي ورا النسوان والحاجات دي. هنا بيدوا التعليم حقه، لكن في مصر مش قد كده، مش حلو. هنا احسن ب 100 مره. في مصر لو حد مثلا جايب درجه حلوه مش هيعرف يشتغل. هنا لو مثلا انت جايب درجه حلوه او مش حلوه هم هيشغلوك، وبيقدروا هنا الدكتور والمهندس وكله.